Eso es un pareillo jamón. Sí. Ay, ay, ay. Ah, la, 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 la. J'attendrai pas demain. J'aimerais que toi tu fasses de même. Je vais te montrer le chemin. سلام tout le monde، ان شاء الله تكونوا كاع غاية. اليوم جيتكم بهذا الفيديو تاع مسمن يجي يتورق غير وحده. Alors هنا درت كيلو تاع فرينه، كاين يدير السميد، انا ما درتش السميد. درت كيلو فرينه، درت مغرفه صغيرة تاع خمارة تاع الحلوى، درت مغرفه صغيرة تاع سكر ونص مغرفه تاع ملح. خلطتهم كاع في رحبه. ايوا من بعد نزيد الماء غير بالعقل. لازم تعجنوها مليح، لازم العجينة تاعكم ما تكونش يابسة، تكون طرية، لازم تكون شوية تتلصق في اليدين. C'est normal parce que مسمن يجي داير كيما هكا. صافي ديك تشوفها تلصق في يديكم ما تخافوش منها، زيدوا قعدوا غير تعجنوا فيها bien. كما راكم تشوفوا فيها مازال تلصق في يديا، نقعدوا غير نعجنوا فيها. ما تنساوش لا عجبكم الفيديو ما ديروا لي j'aime، abonnez-vous، بارطاجيو الفيديو maximum، activez la cloche باش يوصلكم كاع جديد. Voilà دوك عجنتها مليح مليح، قعدت غير نعجن فيها حتى العجينة تاعكم تسيبوها كيما هكا. كي تسيبوها كيما هكا خلوها تخمر على خلوها تخمر 10 دقائق على جهة. Voilà غطيتها ب sachet وخليتها تخمر 10 دقائق. وهنا كي خمرت لها 10 دقائق عاوز تاني دلكتها شوية، درت شوية زيت في يديا باش ما تبداش تلصق لي. ايوا بديت نقطع فيها دروك les boules صغار. وتاني كي تكملوا التقطاع تاعها تاني خلوها تخمر 10 دقائق ترتاح، après نعجنوها، après نكسلوها. C'est bon 10 دقائق، 10 دقائق تاعي فات و c'est bon. هنايا غادي ندير سميد، شوية زبدة ضايبه والزيت باش نكسلو. Alors هنايا ندير شوية زيت في ال plan travail تاعنا، ونحاول نحكمو حبه مسمن ونكسلوها bien بالزيت تاعنا. كي تبقاو كي ديروا لها الزيت ما تتقطع لكمش، ما ديرلكمش هذوك الثقابي. هنايا غادي ندير لكم زوج les modèles تاع مسمن اللي تقدروا ديروهم. هنايا كسلتها مليح، اسيت ما نديرهاش دائريه، ديروها مربع ولا مستطيل. هنا درت شوية زبدة دايبه وشوية سميد. شوفوا هنا كي تنيتها، الا كنتم باغيين ديروا غير حبه برك تنوها كيما تنيتها انايا هنايا، ولا كنتم باغيين ديروا وحده في وحده هذيك الزوجة دوك نوريها لكم. هنايا تجي زعما مرقه بلا ما ديروا حبه في حبه، غير حبه تكفي. Voilà كيما درت لها هكا تنيتها شحال من مرة وخليتها على جهة. وهذه الزوجة تاني كسلت العجينة تاعي، بصح هذه لازم ديروا الا كنتم حابين تكون تورق لازم ديروا حبه في حبه. هنا درت شوية زبدة دايبه وشوية سميد. Voilà جاتنا على شكل carré. دوك نكونو دايرين déjà المقله تاعنا شوية تسخن، يعني قد ما تسخن نحطو فوقها الحبة تاعنا. كيما قلت لكم الا بديروا حبه في حبه خلوها طيب غير كيما هكا، ماشي obligé تحمر بزاف parce que غادي نديرو حبه في حبه. كي طيب لنا كي تصفرنا شوية c'est bon نحوها ونديرو نكسلو وحده تاني ونديرو هادي في وسطها ونعاودو نطيبوها bien حتى تحمرنا كيما هكا. Et voilà ان شاء الله يعجبكم الفيديو، ما تنساوش ديروا les j'aime، abonnez-vous، partagez الفيديو maximum، وان شاء الله تعيدوا بالصحة. وهنا نقول لكم à la prochaine، تهلاو في روحكم et bye.